الغلابه بتوع الممتاز بيه ولا الدرجه الثانيه ولا ما عارف بيسموها ايه. تعرف اتحاد الكوره بيجملوها بيدلعوها يعني. فبيلبسوها باروكه ويخلوا شكلها حلو عشان ايه؟ يكتر خطابها. فعملوا الدوري بدل 3 مجموعات 6. حلو. وتصعدوا الثلاثه يا كابتن. ما هو ما نزلوش الثلاثه. لا تصعدوا الثلاثه كمان. ما هو انا بقول لك ما نزلوش الثلاثه وصعدوا الثلاثه. فادي 6. حلو الكلام. يعني بدل ما يصعد واحد صعد 3. يبقى عندك ما نزلتش وعندها 7 بونت في الموسم كله يا باشا. اكمل لك بقى. دلوقتي انت مجموعتك كانت كام نادي؟ 16. هتبقى 12. وهتلعب مع اللي جنبك حبايبنا يا حلوين. حالا أبلة فضيلة جايه تقول حواديت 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 حبايب. مش كده يا خالد؟ ما تجيبها لنا يا سناء الله يخليكي. حبايبي يا كتاكيت. كنت بتسمعها يا سامي زمان؟ مش في سن بعض ولا ايه يا كابتن؟ انا زيك برضو. احنا قريبين من بعض يعني. فايه هتسمع بقى ايه الكتاكيت والحواديت. فالمنصوره هتطلع اول او تاني ده اكيد. حلو الكلام. خد نفسك. هياخد الناحيه التانيه في برضو اول وتاني. خد كمان نفسك. يبقى 4 فرق يوم جايين ملاعبين بعض. يطلع منهم نادي ما بين بقى حكام وما بين اللي رايح المنصوره ورايحين الغوريه. هاتوا الحبيبي هديه. فاهم؟ وتبقى حدوته. والحدوته تبقى ملتوته. بس هيكون زاهر مشي واعوانه. ويبقى اللي جاي عيني بقى يشيل الليله من اولها لاخرها. ايه رايك تسمع ابله فضيله معانا؟ يلا حالا ابله فضيله. أحلى صباح، أحلى بداية لأجمل يوم. يا سام يا باشا، ايه رايك في ابله فضيل؟ لا يا كابتن بسم الله ما شاء الله. اللي بحسدك على حافظ الاغاني كمان. لا ده احنا كمان هنغير العنوان بعد كده تبقى ابله زهيره وتبقى جميله وتمشي حلو السنه الجايه. يعني الدنيا تمشي زي الفل يعني. واحنا في انتظار كمان الكابتن حسن فريد بقى ما نشوف هيعمل ايه في الفيفا. لان هو واخد الشق الخارجي. يعني اللي واخد مجاهد والمهندس حسين ناظر واخدين الشق الداخلي. والكابتن حتى واخد الشق الخارجي. ما عنديش اغنيه على الشق الداخلي والشق الخارجي. لسه ما افتكر لك اغنيه هقولها لك بامر الله عز وجل. لكن يعني المنصوره ايه يعني مين هيدرب؟ الكناني هيدرب ولا الكناني موجود زي ما هو جاي زي ما هو ومعاه ابراهيم حسن وياسر تحسين وهم غيروا بس جابوا جابر الجرايح مدرب حراس المرمى. بدل من الكابتن مدحت كامل. ومدحت كامل نزل في قطاع الناشئين. لكن المنصوره زعلانه جدا يا كابتن. نعم سامي الطحان. نعم شكرا سامي الطحان. ده الموقف في المنصورة. الناس زعلانة. الناس غضبانة. بين وبين قصة السنة كانت اوكازيون. يعني الاوكازيون يا ميادة يبقى الخصم مثلا 10% 20%. لما يضربها الدم 30%. لكن الاوكازيون يبقى 90%. طب ما تكملها 100%. فاكر علي الكسار علي بابا في بتاع علي الكسار الفيلم بتاع ده من اجمل افلام السينما المصرية. فهو راح يبيع الحطب. فالراجل قال له ايه بتبيع بكام؟ قال له تاخد حطبتين وواحده ببلاش. قال له طب ببلاش الحطبتين دول اخده ببلاش. فقال له كلامك صح. فاداله اللي ببلاش. فروح البيت. فمراته كانت الست الجميله دي الممثله اللذيذه ام دم خفيف ده قالت له ايه؟ قال لها انا بعت الحطب كله. فين الفلوس؟ قال لها من غير فلوس. ليه؟ فشرح لها 2 وواحده ببلاش. فالسنه دي الاتحاد كان عملها كلها ببلاش. كان باع الحطب كله ببلاش والدنيا خلصت. لكن اللي عايز اقوله انه بجد بدون هزار دوري القسم الثاني او الممتاز بيه زي ما بيقولوا ارتفع الى 72 نادي بزياده 24 نادي. طلع 3 فرق بعد ما كانوا فرقه واحده. ما نزلش ال3 فرق كمان. يعني 4 فرق زياده. قسم بعد ما كانت المجموعه 16 خلاهم مجموعتين كل مجموعه في 12. والدوري هيبقى مستواه هابط جدا والملاعب هتبقى سيئه جدا
والتحكيم هتبقى مشكلته مشكله. بمناسبه التحكيم عايز اقول لكم ان بكل اسف وبكل اسى مفيش اي تواجد لاي حكم مصري في البطولات الافريقيه في الوقت الصعب. هيقول لك اصل مصر مشاركه. يا سيدي مصر مشاركه، ما في حكام جزائريين كانوا بيحكموا في المجموعه الثانيه اللي فيها انيمبا، وفيها انيمبا النيجيري والهلال السوداني والرجاء المغربي والقطن الكاميروني، واللي هيحكم لنا مباراة الاهلي والترجي حكم سوداني وخالد عبد الرحمن، والهلال السوداني مشارك في المجموعة الثانية عشان بس ما يبقاش عندنا حجج فارغة. بكمل حطب النهارده. ده مش حطب، ده حلاوة، ده فحم، ده نار. ما تقول لي بكام؟ 4 حتت بدرهم وحته بلاش. كويس، يعني ال4 حتت دول بدرهم ودي بلاش. ايوه بلاش من غير فلوس. طيب انا عاوز الحته دي. اتفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. الراجل الزبون ما دفعناش فلوس. ما ضحك عليك وخد الحته بلاش. يا خرب الحقوا هاتها منه. اجري حسنه. أحلى صباح أحلى بداية لأجمل يوم. عديها بقى وخلاص مش أزمة، مش عاوزين نعمل حواديت. أحلى صباح اسم على مسمى.